3 ديال الجليبات بالتنبيته ديال العقيق. هادو جوج في الصفر، اللون ديالهم ما كيبانش مزيان. وهذه في الزيتي ديال البنيتات الصغار، كنحاول نبعد باش يبانوا لكم. ها هما بثلاثه. واليوم ان شاء الله غادي نطبق معاكم هذه التنبيته ديال الحجر، كيفاش نبت ليها هاد الحجرات هادو. يلا خليكم معنا الفيديو. الحجر باش غنبتها هو هذا، ها هو كيبان، ها هو دابا كيبان لكم واضح. هادو هما اللي غادي نحتاج باش نكون هذيك الزواقه هذيك اللي شفتو. بطبيعه الحال صافي غنحتاج لهاد الحجيرات هادو والخيط. خديت لون الثوب بطبيعه الحال باش ما كيبانش، هو حتى البيض كيجي مزيان ولكن لون الثوب يكون احسن. والبرا ديال التنبات تنوريها لكم، ها هي باش كنبتو. هي باش غادي نبت هاد الحجيرات هادو. فهنايا كما كتبان لكم هنا القب باش تعرفوا. ها هو القب، درت له دريس ديال البريوه مغلفه، ها هي كيف تشوفوا. وما بين كل جوج دريسين درت عقيقه، وهنا هبطوا عقيقه. المهم جليبه خفيفه. دابا اول حاجه غادي نلصق بعدا المرمى. نلصق المرمى حيت ضروري خاصني المرمى باش نخدم، وديك الساعات نرجعوا باش نبداو الزواقه ديالنا. ايوا صافي، هنا لصقت دابا المرمى. ولا لاحظتوا هنايا راني درت جوج نقيطات، ها هي وحده هنا وحده هنا. هادوك علمت بهم باش الزواقه اللي من هنا تجيني اونفاس مع هذيك اللي من الجهه الاخرى، باش ما يجيوش وحده طالعه وحده هابطه. داكشي اش علمت باش نعرف القياس. اول حاجه نبدا بها هي هاد الشميشه هادي، وهنا الخيط درتو على جوج، نيتو على جوج وصافي. درت عقيده هنايا في التالي. والابره كما قلت لكم هذه الابره الرقيقه ديال التنبات. انا صراحه كيدوخوني داك الارقام ديال اللي باري، كيدوخوني. راه ما الا عطيتكم شي رقم يقدر يكون غلط، فانا الارقام ديال اللي باري ما كنركزش فيهم. علمت صافي. وكنبقى كنثبتها حتى كتثبت عندي هنايا في بلاصتها. كنبقى خدامه بحال هكا. صافي تتثبت عندي بحال هكا. راها دابا ثابته مزيان. كندوز نيشان، كندوز لهاد النقطه هذه اللي كنت درت قدامها هادي، وكنلصقوا عاوتاني الشميشه الاخرى. ها هي بحال هكا. نتمنى ان التصوير يكون واضح، حيت كيبان لي من بعض شي مرات المهم بحال هكا. شفتوا راه ديك علاش انا علمت باش هكا تجي قدامها، يعني ما تجيش ملي نلصقها لقى وحده بحال هكا. شتي نيشان كتجي قدامها. غنزيدو هادي نثبتوها، مازال خصها شي ضريبه من هنا بحال هكا.
وصافي. حتى هادي دابا راها مثبته. وكنجيو لهنا وكنطلعو هنايا في الجنب هذه الاولى اللي كنت رجعت، اولا هذه بحال المهم هنا من الجنب من الفوق هكا، وكنخرجوا الابره بحال هكا، وكنديروا هاد اللوزه هاد اللوزه. كنثبتو حتى هي المهم هكا. كنبقى كنهبط البره لتحت وكنولي نطلعها بحال هكا. انا كتبان لكم مزيان. ما عرفتش علاش تعكست ليا هادي، يمكن عندها مشكل هنا في هادي. من بعد شي مرات كنلقاو شي حجيرات ما كيكونش فيهم هذوك التقابي مزيانين. هادي ما عرفتش شنو المشكل اللي فيها بحال هكا. بحال هكا كي كتشوفوا. نزيدو نثبتوها هنا من القدام بحال هكا. وغادي نجيو لهنا لقدامها هكا، وغنديرو وحده اخرى بحال هكا. ساهله ماشي شي خدمه زعما صعيبه، خصها شويه ديال الخاطر. ايوا هنا لصقت عاوتاني 3 الاخرين من هنا. دابا غادي ندوزو نلصقو حجيرات واحده اخرين هنايا، غنلصقوهم هنا وهنا نبداو الوسطانيه هنا اللي جينا هنا. ها هي الحجيره هذه كنقولوا ليها لسانطير، الشكل ديالها كيشبه لسانطير هادي. وصافي عاوتاني كنبتوها بنفس الطريقه بحال هكا. خاصها تجي هكا، تجي بحال هكا ومنفص مع هذيك اللوزه اللي درنا قدامها. شدوها بحال هكا. هو شويه خص شويه ديال الخاطر في التنبات، لانه باش تجيبي العبار هو هذاك كيكون شويه صعيب. هكا بحال هكا. بحال هكا تجي اونفاس مع هذيك اللوزه. صافي عاوتاني ندوزو لهنا. شوف بالنسبه للمبتدئين من الاحسن فما تلصقوا
اي حجيره تقطعوا، يعني تعقدوا من التحت. وانا نوريكم على حساب، باش مثلا لو مشيتو تنبتوا هنا وهذيك الحجره اللي هنا ما جاتكمش في العبار هي هذيك، اولا تخبل لكم الخيط فيها ولا شي حاجه، ما تصدقوش، خصكم تحيدوا حتى هذه، لان تيكون الخيط دايز من التحت رابط بيناتهم. يعني بحال دابا مثلا انايا في الاول شنو كنت كندير فاش كنبت مثلا هذه، كنقلب بحال هكا لتحت ديال الخدمه، وتندير 2 عقيدات ولا 3 وكنقطع الخيط بحال هكا. انا نوريكم، حيت بالنسبه للمبتدئين هذه احسن طريقه باش ما تضيعش لكم الخدمه، لان لا تخبل لكم الخيط من بعد شي مره كيتخبل، من بعد شي مره داك الحجره ملي كنبتوها كتجي داك الحجيره مايله ما كتجيش في بلاصتها، فكضطري انك تولي تحيديها بحال هكا وصافي. ونقطع بحال هكا، ونولي عاوتاني نعقد عقيده من التحت، ونولي نبت عاوتاني حجيره واحده اخرى، ماشي مشكل. اللهم ديروا هذه القضيه هذه ولا تبقى تخدموا وتولي تضيع لكم الخدمه بحال هكا. ونجي لهنا هكا، ونطلع الابره ديالي ونديرو عاوتاني حجيره واحده اخرى. كل حجيره ديروها بوحدها، من بعد ملي كتكتسبوا الخبره راه كتوليو ديك الساعه كتوليو كتعرفوا، كتوليو تخدموا خدمه واحده حتى تتسالي لكم الخيط بحال هكا. شفتوا الخيط فين كيبقى يوحل ملي كتولي الخدمه مشارجي، كيبقى يوحل الخيط هكا. المهم انا غادي نخدم بحال الخدمه كانني مبتدئه، غنولي نقلب بحال هكا ونعقد ونقطع عاوتاني هكا. كنجيو هنا صافي، عاوتاني كنكملو بنفس الطريقه. هكا، وها هو الشكل النهائي ديال الجليبات ديالنا اللي نبت معاكم. شوفوها كيفاش جات. انا خدمت 3، ها هما 2 الاخرين حتى هما ديال البنيتات الصغار، هادو بجوج ديال بناتي، وهذه اللي صايبت معاكم في اللي شفتوني كيفاش نبتها حتى هي ديال بنت اختي، ودرت ليهم ب3 فحال اختلاف فقط في اللون. شوفوا نفس الخدمه